اهلا بيكم في تيتك من جديد. النهارده عندنا الكيبورد دي وعايزين طبعا ننضفها. طبعا زي ما انتم شايفين الكيبورد بحالة مش حلوة بصراحة. فاحنا هنبتدي اول حاجة ان احنا نشيل الزراير. طبعا قبل ما نشيل الزراير انصحك ان انت تصور الكيبورد الاول عشان غالبا هتنسى مكان الحاجة. فهنشيل الزراير كلها. طبعا ده انا عامله ايبوكسي، فلما هنيجي نغسله هنغسله بمية سخنة، فده مش هحطه معايا. خلي بالك برضو. هوريك الاول في الاخر احنا هنحط الزراير كلها في العلبة دي. العلبة اي علبة هتحط فيها الزراير حاول تبقى منضفها الاول، ما تحطهاش في علبة مش نظيفة او كده. طبعا هتشيل الزراير كلها. الطريقة بتاعتك اللي انت تشيل بيها الزراير انا بشيلها بايديا. ممكن تجيب كي كاب سبولر، ممكن يكون جاي مع الكيبورد بتاعتك. انا جاي مع الكيبورد بتاعتي بس كده اسهل لي بكتير بصراحة. هشيلها كده. وطبعا هنسرع الفيديو في الحتة دي عشان الحتة دي ملهاش لازمة ان انا اقعد اوريك كل زرار بيتشال ازاي. طبعا احنا اهو خلصنا الكيبورد، شلنا كل زراير. طبعا فيها تراب وحاجة يعني ايه صعبة خالص. آه طبعا الزراير دي عشان تبقوا عارفين احنا هنحط عليها غسيل بتاع الصابون بتاع الهدوم. تمام. اللي هو الباودر ده هتحطه هنا، هتملاها ميه سخنه. مش من الكتل، مش بتغلي، ميه سخنه. بس ما تبقاش دافيه عاديه، لا تبقى اعلى من الدافيه شويه. وهتحطها وهترجها كده عادي جدا وهتسيبها مثلا لمدة ساعة. هو هيشيل كل الحاجات اللي على الزراير وكل الكلام ده، يعني مش محتاج تعمل شغل فيها كتير قوي. وطبعا لو زرايرك اي بي اس خلي بالك، لان هي الحرارة الكتير ممكن تبوظ الزرار. ف at your own risk من الاخر. طبعا المنظر ده احنا مش عايزينه. طبعا انت ممكن تعملها ببلاور، بس البلاور مش هيشيل غير التراب الخفيف اللي عليها. بس احنا عايزين حاجة اكتر. فانت عندك يا اما فرشة سنان قديمة، يا اما عندك الحل التاني ان انت بتاعة البوية الدهان، الفرشة بتاعة الدهان تجيبها تنظف بيها. فانا هروح اجيب حاجة انضف بيها واجيلكوا على طول. ورجعت لكم تاني وانا جبت حته. انا بليتها ميه وبعد كده نشفتها كويس. بس هي لسه يعني ما بتنقطش. اهم حاجه ما تبقاش بتنقط ميه، هي ممكن تبقى منديه بس ما فيهاش ميه. وانا حطيت الزراير في ميه سخنه وحطيت عليها منقوع غسيل. والناس اللي كانت بتشك ان هو ممكن ما يشتغلش، فاحب اوريكم ان هو للاسف اللون ميه بتغمقت. فاحنا كل اللي هنعمله هنقعد نعمل كده، مش هتعمل اكتر من كده. هي المية السخنة والصابون هيعمل الواجب وزيادة. بس طبعا لازم تسيبها شوية ان هي المنقوع الغسيل نفسه والمية السخنة تسيح الحاجات اللي على الزراير. هتيجي بقى هنا، بما ان الحتة مش مبلولة ومش بتنزل مية، فانت ممكن تعمل كده وتجيب بالطول. طبعا لازم تبقى الحتة نفسها اللي انت بتستعملها تبقى نظيفة، عشان انت هتشيل تراب فانت مش عايز تنزل تاني تراب بعد ما تنضف. فطبعا زي ما انتم شايفين. طبعا لو عايز تدخل في حتت رفيعة انت ممكن تلم البتاع كده طبعا في طرق احسن بكتير واقوى بكتير من ان انت تنظف بيها الكيسة. يعني انت ممكن نجيب سبيرتو مثلا، اللي 99%. طبعا سبيرتو صافي 100%، 99%. بس انا بالنسبة لي ما بحبش استعمل السبيرتو. هو طبعا هينضف كويس وكل حاجة، بس الكيبوردات مش من نوع اللي يعني انت بينزل فيها تراب وكل الكلام ده. بس في الاول وفي الاخر هو تراب، هو مش اكتر من تراب. فمش محتاج قوي ان انت ت يعني تستعمل مواد كيماوية وسبيرتو وبتاع، لا يعني مش للدرجة دي.
وجبنا فرشة السنان بقى نشيل الحاجات اللي كانت قافشة في الكيبورد نفسها، ونبتدي ان احنا هنيجي عند الستابلايزرز دول هيبقوا اكتر حتت ماسكين فيها التراب، فهنجيب كده بس. وكده انا بالنسبه لي الكيبورد يعني مش هقولك هي نظيفه 100%، بس هي احسن بكتير من الاول. هحاول احط لكم الصوره بيفور اند افتر اللي حصل. طبعا احنا كده اتكلمنا بس عن الزراير، عن سوري، عن البوردة نفسها بتاعت الكيبورد. احنا لسه ما عملناش الزراير نفسها، ما وريتها لكمش. والزراير فعليا اهي. الزراير هنا. كل اللي احنا بقى محتاجين نعمله في الزراير، هتاخد بالك من حاجة، ان احنا سايبينها كل ده، وانا اعتقد هسيبها اكتر شوية لان انا حاسس ان لسه فيها حاجات. فاحنا هنسيبها وهنطلع كل زرار زرار. نحاول، مش نحاول ان احنا ننضفه لوحده، بس لو لقيت زرار يعني احنا هنحاول نطلع السبيس بار، ده اكبر حاجة عندنا. وهنشوف، ودي اكتر حاجة بتستعمل في الكيبورد وانت بتكتب وانت بتلعب كل الكلام ده. وهنحاول نشوف هل في امل ولا مفيش امل. آه، طلعناه اهو. بس هنمسحه كده مسحة سريعة، وهنلاقي بالفعل ان هو نضف. نضف. انا بحاول ان انا اشوف هل فعلا نضف ولا لا، فهو فعلا نضف. فكده اعتقد ان احنا ممكن نطلع الزراير، بس طبعا لازم تسيبها تنشف كويس قبل ما تستعملها، لان انت هتحطها هنا فالمية لو في مية لسه هتقع جوه، فطبعا احنا مش عايزين حاجة زي كده. فهتطلع الزراير، هتحاول تمسحها برضو بحاجة زي كده سريعا سريعا، عشان لو في حاجة لزقة بسيطة تروح انت عامل تطلعه الزرار، تعمل كده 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 كده. بس طبعا بحته انضف، يعني حته ما نضفتش بيها الكيبورد، او دي ممكن تغسلها وتعملها بس. وهنروح بقى نخلص الموضوع ده وننشفه وكل الكلام ده ونجيلكم. ورجعنا لكم تاني، والزراير الحمد لله اللي نشفت. انا هنا حاطط تابلت كده قديم سامسونج، عامل له هولدر 3 دي برينتد. طبعا لو عايزين تشوفوا حاجه زي كده قولوا لي في الكومنتات. وهبتدي ان احنا نجمع الكيبورد بقى كلها. وطبعا الفيديو هيتسرع هنا عشان مش هتفرجوا طبعا وانا بحط كل الزراير. بس هنبتدي اول زرار خالص اللي هو السبيس طبعا، ان احنا هنحطه. المفروض يبقى كده بس. وهنكمل واجيلكوا على طول بعد ما نخلص. زي ما انتوا شايفين طبعا في زرار ناقص، وده يعلمكم ان انتوا تاخدوا بالكم الحاجة محطوطة فين. انا عندي كيبورد تانية ميكانيكال، فانا هستعمل الزرار ده بتاعها. هستعمله هنا. مفيش مشكلة عندي. طبعا هلاقي الزرار التاني مفيش مشكلة، بس هنستعمل ده لحد ما نلاقي الزرار التاني. انا ما عنديش مشكلة. وبكده يبقى احنا خلصنا تنظيف الكيبورد بتاعتنا. طبعا زي ما انتوا شايفين هي بقت نظيفة، والموضوع ما خدش وقت كتير. وزائدا زائد كده كمان ان الموضوع ما كانش بتنضف بصعوبة قوي، ولا سبرت ولا اي حاجة، والكيبورد رجعت زي ما كانت جديدة من الاول. طبعا ما عدا زرار البلس ده، بس هلاقيه مفيش مشكلة، كله في البيت يعني مفيش مشكلة. واشوفكم في فيديو تاني من تيتك.